ما زلت العام الجاي في الحوار التونسي، وعلى بكري ان شاء الله باش نبداو باش نحضروا. في الزوز امور جدية وحكاية وفكره سامي الفهري. فكرة سامي الفهري sûr. امور جدية مازلت ما نعرفش. ظهري ما فماش امور جدية. هذاك علاش قلت لك ما نعرفش. Voilà، donc هذا scoop ثاني، زاد فما possibilité ما فماش امور جديه. بالضبط، ما نعرفش. ابطوا له titre بجاه ربي. ما نعرفش على روحي انا باش نخدم في امور جدية ولا مش امور جدية فما ولا، انا ما نعرفش على روحي امور جدية باش نكون فيها العام الجاي ب les parodies ولا لا.